يا مرحبا وأهلا وسهلا فيكم، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم وصفتنا من المطبخ الإيطالي، شوربة الثوم مع التوست المحمص، وصفة لذيذة وغنية جدا بالفيتامينات. خليكم معنا نشوف طريقة تحضيرها. على النار رح نحط زيت زيتون، وبعد ما حمى الزيت رح نضيف بصل مفروم ناعم، هون بعد ما دبل البصل رح نضيف توم مفروم شرائح. طبعا لهاي الوصفة رح نحتاج كمية كبيرة من التوم، أنا استخدمت راس كامل، فيكن تستخدموا أكتر إذا بتحبوا. ومنحركن مع بعض ومنوطي النار تحتن. رح نحتاج للكرات، أنا استخدمت الكرات الأمريكي، وفيكن تستخدموا أي نوع كرات متوفر عندكم. هلا رح نفرمه بهاي الطريقة، ورح نضيفهم على البصل والثوم، ومنحركهم. وهون بعد ما دبل الكرات رح أضيف عليهم بطاطا قطعتها لمكعبات، هلا رح نضيف عليهم الملح وفلفل أسود وزعتر برة. ومنحركهم. وهلأ رح أضيف عليهم 3 أكواب من مرقة الدجاج، وهلأ بعد ما غلت رح نغطيها ونتركها على نار هادية لمدة 20 دقيقة أو لحتى تستوي البطاطا. وبهالوقت هذا رح نحضر التوست المحمص. أنا هون قطعت التوست لمكعبات بهذا الحجم، رح أحطهم بصينية بايركس للفرن. إذا ما بدكم بالفرن فيكم تحمصون بمقلاية على النار مع زيت الزيتون. هلأ حضيف عليهم زيت الزيتون ورشة ملح وأوريغانو وتوم مهروس، وطبعا التوم والأوريغانو اختياري. ونخلطهم مع بعض ورح أدخلهم على الفرن. وهون بعد مرور 20 دقيقة استوت البطاطا. رح نهرس الشوربة بالمكسر، فيكن تهرسوها بالخلاط إذا مو متوفر المكسر. وهون بعد ما هرستها رح نرجعها على النار. وهلأ طالعت التوست من الفرن صار جاهز، رح نخليه على جنب. وهلأ رح أضيف على الشوربة كوب كريمة الطبخ 200 ميلي، ورح أضيف بقدونس مفروم ناعم، منقلبهم مع بعض ومنخليه على نار هادية لمدة 2 دقيقة. هلأ هيك صارت جاهزة، رح نطفي النار تحت الشوربة. وهلأ حنسكبها بطبق التقديم.
وراح نضيف التوست المحمص ورشة بقدونس وهلأ راح دوقها وأعطيكم رأيي فيها. ما شاء الله جدا لذيذة وقوامها كريمة، بنصحكم تجربوها. ولهون بتكون خلصت وصفتنا لليوم، وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد أنا بنزله.